أهلين يا جماعة، كيفكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير. فقط تذكير للناس اللي عم يشوفوا هالشورت هاد. بعرف إنه مر هالشهر كتير صعب، اشتغلت كتير، درست كتير، فبدي أذكركم إنه حان الوقت لل break. يعني شوي هيك اعملوا break لحالكم، روحوا سافروا أو طلعوا يعني مع رفقاتكم أو شي، يعني على ال restaurant أو سافروا مع بعض. ليش حبيت أذكرهم هذا الشي؟ لأنه ضروري ضروري تاخدوا break، ضروري تاخدوا راحة لفترة معينة. بعرف إنه أنتوا ناس كتير بتشتغلوا كتير، بتحاولوا إنكم تطوروا من حالكم أكثر وأكثر، بس بعرف ال career شيء أكثر، يعني شيء كتير مهم بحياتنا، دراسة كتير مهمة بحياتنا، الشغل كتير مهم بحياتنا، ولكن نفسيتنا أول شيء، الراحة النفسية شيء ضروري. فحبيت إنه أعمل هذا الشورت مشان أذكركم، مشان أحكي لكم إنه عن جد.